السلام عليكم، جيسبر كو فوزالي بيان. المهم هذا هو رابع فيديو بالنسبه للسيستم نيرفو. الوغ غنكملوا مع لي نورو ترانسميتور اللي باقي ما شفناهمش ان شاء الله. غنبداو بالدوبامين. الوغ غنشوفوا الدوبامين، غنشوفوا كاع داكشي اللي كيتعلق به، ونشوفوا ان شاء الله دوطخ نورو ترانسميتور اللي مازال ما شفناهم. الوغ بالنسبه للدوبامين قلنا بان الدوبامين لا دوبامين est un neurotransmetteur excitateur synthétisé par certaines cellules nerveuses à partir de la tyrosine. الوغ قلنا بان الدوبامين هو واحد نورو اكسيتاتور وكيتسانتيزا بار لي سيل نيرفوز. الوغ كيتامبليكا لينا يعني كيخدم لينا في لاتونسيون، لا موتريسيتي، لي زاديكسيون يعني الادمان، و لامور اي لو بليزير سيكسيال. الوغ كيتسمى لو نورو دي بليزير. الوغ كيتسمى زعما بانه نورو ديال المتعه، هو هذه البليزير هي المتعه. الوغ بالنسبه للبيوسانتيز ديال الدوبامين، الوغ كيكون عندنا البريكيرسور ديالو اللي هو التيروزين. الوغ التيروزين كيتحول للدوبا، غتشوفوا الدوبا ولا الدوبا نفس الحاجه. بالنسبه للتيروزين كتوقع ليه واحد ليتروكسيداسيون كيعطينا دوبا، هاد الدوبا كتوقع ليه واحد ديكاربوكسيداسيون وكيعطينا دوبامين. الدوبامين من بعد كيعطي النوغادرينالين ولا الادرينالين. المهم ما كيهمناش داكشي، المهم حنايا غنفيكسيو دابا حنايا كيهمنا غير الدوبامين. الوغ بالنسبه لي ريسيبتور ديال الدوبامين، لي ريسيبتور ديال الدوبامين سون كلاسي اون دو تيب. عندنا دي ان لايك ريسيبتورز وعندنا دي دو لايك ريسيبتورز. بالنسبه للدي ان لايك ريسيبتور يعني مقسمين فيه دي ان و دي 5. بالنسبه لدي دو لايك ريسيبتورز عندنا دي 2 دي 3 و دي 4. وهاد لي ريسيبتور كاملين سون دي ريسيبتور ميتابوتروبيك، يعني سيتادير كي سون كوبلي ا ان بروتين جي. الوغ بالنسبه للمود داكسيون ديال الدوبامين، الوغ من بعد ما كتوقع لنا واحد السيميلاسيون دو نورون بريسينابتيك، كيجي واحد البوتونسيال داكسيون اللي كيمشي لو لونغ داكسيون حتى كيوصل لتيرمينيزون اكسونال ديال النورون بريسينابتيك. اون فوا تيوصل النورون التيرمينيزون ديال النورون بريسينابتيك كيدير لنا ليبراسيون ديال الدوبامين. الوغ اون فوا كيدير ليبراسيون ديال الدوبامين كيتفيكس على الريسيبتور ديالو او نيفو دي مومبران د لا مومبران ديال النورون بوسينابتيك. اون فوا كيتفيكس وكيدير ليفي ديالو، من بعد كيرجع لينا كيشدوه دي ريسيبتور اللي كيتسموا دي ا تي ولا تي ا دي على حساب لونجلي ولا الفرونسي. كيشدوه دي ريسيبتور وكيعاودوا يردوا النورون بريسينابتيك. الوغ هي فين كيعاود يتستوكا، سوا كيديغرادا اولا كيتستوكا. الوغ بالنسبه للديغراداسيون ديالو، الديغراداسيون ديال الدوبامين اي اسيري بار دي انزيم كي سابيل مونوامين اوكسيداز ا او بي. on a les monoamine oxydase qui donnent la dégradation des catécholamines اللي هما l'adrénaline والنوغادرينالين والدوبامين en plus de la sérotonine. بالنسبه للمونوامين بي كيدير مونوامين اوكسيداز بي كيدير لا ديغراداسيون ديال لي كاتيكولامين، الادرينالين والنوغادرينالين والدوبامين. الدوبامين حتى هو كيتعتبر باللي كاتيكولامين. الوغ بالنسبه نشوفوا لاديكسيون هو لا ديبوندونس، هو الادمان. لا ديبوندونس اي ان ديزيكيليبر دي فونكسيونمون نورو بيولوجيك à la suite des consommations régulières d'une substance psychoactive اللي كيعطينا لاديكسيون ولا لا ديبوندونس. بالنسبه لاديكسيون شنو هو؟ هي فاش كيبقى شي انسان كيكونسومي واحد السبستانس اللي هي بسيكو اكتيف. بالنسبه لهذيك السبستانس اللي هي بسيكو اكتيف اش كيوقع ليه؟ اش كدير لنا ستيمولاسيون ديال السيستم نيرفو سنترال. اون فوا كدير ستيمولاسيون ديال السيستم نيرفو سنترال يعني ليبراسيون ديال الدوبامين. غنشوفوا هادشي كامل كيولي عندنا لاديكسيون، يعني كيولي لو سيرفو كيولي يطلب هذيك السبستانس ضروري كتولي خاصه، مثلا بحال الكوكايين اللي كانابينويد، يعني الكانابينويد هو الحشيش، الهيروين، الانفيتامين، كاينين بزاف. المهم كيدير لنا هذا الشيء. بالنسبه للاديكسيون كيفاش اكتشف النهار الاول اكتشف واحد العالم اللي نسيت الاسميه ديالو. المهم التجربه اللي كان دار هو ان كنشد واحد الفيران وكنعطاهم الكوكايين. اون فوا عطاهم بقاو تيكونسومو الكوكايين، من بعد كان عطاهم دي تقريبا عطاهم دي، حيت كانت دات في الاول على حساب لي سيكر، درت في الاول على حساب السيكر وكذا. المهم كان عطاهم لي سيكر وبقى داك الكونسوماسيون اللي كيكونسوميو داك السيكر هو نفسه ديال الكونسوماسيون ديال الكوكايين. من تماك بدات الفكره ديال لاديكسيون. الوغ تقدروا تشيرشيو على هادشي كامل، راه كاين انورميمون ديال لي زارتيكل وديال لي زانفورماسيون او نيفو دي سيت ويب، يعني غتقدروا تلقاو بزاف ديال الامور اللي تستافدوا منها واللي غتنفعكم. وندوزو للكوكايين. الوغ غنهضروا على الكوكايين. الوغ الكونسوماسيون ديال الكوكايين كاين واحد المشكل في الاول، كيكون الانسان كيكونسوم الكوكايين كيحس بواحد شي حاجه، شي حوايج واعرين زوينين كذا، هذه داكشي كيخليو الانسان كيبقى يطيح في داكشي حتى تيطيح في الادمان. والمشكله ا لون تيرم داكشي اللي كان في الاول ما كيبقاش، وكتحول كتحول الامور اللي كانت زوينه كتحول الامور خايبه. المهم غنشوفوا داكشي ديال اللي متعلق بالكوكايين. المهم دي شوز كي سون غراف، المهم شي حوايج اللي بزاف
المهم بالنسبه للكوكايين اش كيدير لنا ان سونساسيون دو بليزير اي دو لوفوري، يعني لو بليزير هي المتعه واللوفوري هي النشوه، يعني كيدير لنا سونتيمون دو بيان اتر، الواحد كيحس براسو واعر فشكل كدا صافي ما خاص حتى خير. ان ديمينيسيون د لا سونساسيون دو فاتيغ، يعني ما كيبقاش الواحد كينقص الاحساس ديالو بالعياء، ما كيبقاش يحس بالعياء. ان ديزينيبيسيون، يعني ما كايناش حاجه كتمنعو، يعني ما كايناش حاجه، يعني ما كاينش شي امور كتمنعو، يعني يقدر يدير اي حاجه. دي زيدي دو غروندور، يعني كيبدا يحس براسو افكار العظمه، كيبدا يحس براسو واعر شي حاجه بزاف. اون اوغمونطاسيون دو ليستيم دو سوا، يعني كيكبر الاحترام ديالو ديال الذات، يعني كيولي يحترم راسو بزاف، كيولي يشوف راسو كبير بزاف كذا داكشي. لاطاكي بسيشي، شنو هي لاطاكي بسيشي؟ هي انسان فاش كيكون متسرع، يعني الانسان فاش كيكون مكونسومي ديال الكوكايين كيولي مسرع ويقدر يدير اي حاجه ويقدر يدير بزاف ديال الامور. حيت علاش؟ حيت كيطلع هو لي باتمون ديال الكور، يعني كي الفريكونس كاردياك كيطلع بزاف، شحال ديال الامور المهم كيديرهم. ان ديمينيسيون د لا سونساسيون دو فان، يعني كينقص من الاحساس بالجوع. ان بلي غرون توليرونس على دولور، يعني ما كيبقاش يحس بالالام. يعني انيفي سونسوريال، يعني كيولي فايق، يعني متنبه، يعني كيولي ما كيبقاش، يعني ما فيش العيا، ما فيش نعاس، ما فيش بحال داكشي. ان اوغمونطاسيون دي ديزير سيكسيال، دي ديزير سيكسيال، يعني كتكبر المتعه الجنسيه ديالو. une augmentation, un sentiment d'augmentation des capacités intellectuelles et physiques، يعني كتكبر الكاباسيتي، يعني كيحس بان لي كاباسيتي انتيليكتيال، يعني الذكاء ديالو، وبالنسبه للفيزيك يعني كيحس براسو ولا واعر وذكي بزاف وكذا. شي امور مهم والله العظيم الا قلبتوا على هادشي ودير، قلت لكم انورميمون شي سون دي شوز اللي هما غراف، وشي حوايج اللي بزاف ما كيصدقهمش العقل، ولكن شي امور اللي بزاف. والحاجه الخايبه مالوروزمون لان ما كاينش حتى دواء ديال الكوكايين، ديال لاديكسيون. الكوكايين لا دوبامين، المهم غنشوف العلاقه ديال الكوكايين مع الدوبامين. قلنا لا كونسوماسيون دي بسيكوستيمولون، يعني مثلا بحال الكوكايين، بحال المورفين، بحال الهيروين، stimule la libération de la dopamine par des neurones dopaminergiques. Alors les psychostimulants en général, يعني psychostimulants اي substance capable انها تستيمولي السيستم نيرفو كتسمى psychostimulant. هادو كيديروا كاع لي بسيكوستيمولون كيديروا لي بيان كيستيمولوا لا ليبيراسيون ديال الدوبامين باغ لي نورون دوبامينرجيك. نورون دوبامينرجيك سون دي نورون كي سانتيزيز، يعني كي سانتيزيز اي ليبير لا دوبامين. Alors, بالنسبة للكوكايين est un puissant stimulant du système nerveux central et sa consommation est très addictogène. يعني الكوكايين بأنه كيستيمولي السيستم نيرفو بزاف، السيستم نيرفو سنترال، والكونسوماسيون ديالو تري اديكتوجين، يعني كيدخل لاديكسيون، يعني كيدخل الواحد في الادمان. الوغ بالنسبه غنشوفوا لي في ديال الكوكايين على الدوبامين، يعني كيفاش حتى كيدير لنا ديك القضيه ديال كيفاش كيبدا يحس به الواحد يعني من كيجي. ولونفيتامين غنشوفوا حتى لونفيتامين سون بجوج ديال سون لي دو دي بسيكوستيمولون، يعني بجوج كيستيمولو السيستم نيرفو. الوغ بالنسبه للكوكايين الحاجه باش كياجي انه كيبلوكي لي ترونسبورتور ديال الدوبامين. الوغ الدوبامين من بعد ما كيتفرز بار النورون بريسينابتيك، الوغ كيدير لي في ديالو ضروري خاصو يوقع ليه لا روكابتير باغ دي ترونسبورتور اللي كيعاودوا يردوا النورون بريسينابتيك فاش يعاود يتستوكا في لي فيزيكيل او لي ديغرادا. كيجي الكوكايين كيتفيكس على هادو لي ترونسبورتور. الوغ الفيكساسيون ديال لو الترونسبورتور ما يقدروش يفيكسيو الدوبامين باش يعاودوا يرجعوه. الوغ الدوبامين كيبقى لنا في لي فونت سينابتيك، الشيء اللي غادي تيخلي لنا دي سيميلاسيون ريبيتي ديال النورون بوست سينابتيك، ايوا كيبقى الواحد كيحس بداك الشيء اللي كيحس به. وبالنسبه للونفيتامين اش كيدير لنا كيبلوكي لنا لي ترونسبورتور اللي كاينين او نيفو دي فيزيكيل، يعني باش يرجع الدوبامين باش يعاود يرجع يتستوكا، هذوك لي ريسبتور اللي كاينين في لي فيزيكيل كيتبلوكاو. الونفيتامين ما كياجيش على لي ترونسبورتور ديال الدوبامين، ولكن كياجي او نيفو دوك لي بروتين اللي كاينين او نيفو ديال دوك لي فيزيكيل باش غيدخل فيهم باش غيدخل منهم الدوبامين باش يرجع للفيزيكيل. الوغ بجوج كيطول الدومي في ديال الدوبامين. دومي في يعني هي النص ديال الحياه ديالو، غتسمعوا بزاف دومي في. فاش كتسمع دومي في يعني العمر النصف ديالو. الوغ بجوج كيديروا لنا كما قلت بانهم كيطولوا لنا المده ديال هاد لي بسيكوستيمولون.
هادشي اللي كيخلينا كيبقى الانسان يحس بداك البليزير وشحال ديال الحوايج، حيت الدوبامين اون فوا كيدير الفونكسيون ديالو راه ما كيتجاوز دي ميلي سكوند اللي كيبقى في الفون سينابتيك. يعني اون فوا كيتفيكسا بزاف البوتونسيال داكسيون كيمشي، كتوصل السوي البوتونسيال داكسيون بالزربه كيحيد الدوبامين من الفون سينابتيك باش ما يوليش عندنا دي باثولوجي اللي غنشوفهم. دونك بالنسبه كما هضرت على حساب بان الكوكايين كياجي على ترونسبورتور واللونفيتامين كياجي او نيفو لي ترونسبورتور اللي كاين او نيفو ديال لا ممبران ديال لي فيزيكيل اللي كيستوكيو لنا الدوبامين. الوغ بالنسبه لهذا الشيما كتعاود تلخص داكشي اللي قلت قبيله غير باش يبان لكم الامور مزيان. الوغ كما كتلاحظوا بان كما قلت الكوكايين كيتفيكس على ترونسبورتور ديال الدوبامين. الفيكساسيون ديالو على لي ترونسبورتور راه كتخلي كطول لنا دومي في ديال الدوبامين دون لي فون سينابتيك. الوغ بالنسبه ندير واحد الريكابيتيلاتيف على حساب الكوكايين، العلاقه ديال الكوكايين مع الدوبامين. الوغ لا كوكايين انيب لو سيستيم دو ريكابتير دو لا دوبامين باغ سون ترونسبورتور اللي هو تي دي ا. غنشوفوا تي دي ا ولا دي ا تي على حساب ترونسبورت، يعني لي تي دي ا يعني ترونسبورت دو لا دوبامين، وبالنسبه للونجلي غتشوفوا دوبامين ترونسبورتر يعني نفس القضيه. alors كما قلنا بان الكوكايين كي انيبي ريكابتير ديال الدوبامين باغ سون ترونسبورتور اللي هو تي دي ا. هاد لينيبيسيون كيدير لنا لوغمونطاسيون دا كونسونطراسيون اكسترا سيلولار ديال الدوبامين، يعني الدوبامين كيبقى اون غروند كونتيتي في الفون سينابتيك. هادشي كيبقى يدير لنا دي سيميلاسيون ريبيتي دي نورون بوست سينابتيك. الوغ بالنسبه لالون تيرم شنو كيوقع؟ الامور اللي كتكون زوينه في الاول كتخياب، حيت ماشي ديما داك لا سونساسيون ديال البليزير وشحال ديال الحوايج، حيت كتشوفوا كاين دي جون اللي هما كيكونسومي مثلا الكوكايين، اللي كانابينويد، الكول، اي حاجه اللي هي بسيكوستيمينا، من بعد ما كيبقاش هذاك الشيء ما كيبقى عنده حتى ايفي بالنسبه لهم هما، ولا لوطابا بالنسبه للكارو ما كيبقى حتى ايفي ديالو، ولكن ما قادرش يحيد عليه. اول سبب علاش؟ حيت ولا عنده لاديكسيون، يعني ولا عنده الادمان امبوسيبل يقدر يحيد هذيك الحاجه. الانسان الا كانت عنده الاراده والعزيمه راه يقدر يحيد داكشي، ولكن كتولي صعيبه بزاف، حيت من اصعب الامور اللي هو لاديكسيون. تقدروا تقلبوا على لاديكسيون داكشي كامل غتلقاو انورمون ديال لي زانفورماسيون، غتلقاو شي حوايج اللي سبحان الله بزاف، يعني العقل البشري ما يقدرش يصدقهم، شي حوايج بزاف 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 كما كنقول لكم بالنسبه لهادشي ديال لاديكسيون، كيفاش كياجي الكوكايين وشحال ديال الحوايج. سيغتان ميكانيزم مازال ما ايدونتيفيينش مزيان، يعني ليدونتيفيكاسيون ديالهم مازال ما كايناش كلير، يعني الميكانيزم بالضبط داكشي، ولكن داكشي اللي كاين غير داكشي اللي موجود راه انورمون بزاف ديال الحوايج، يعني وما اوتيتم من العلم الا قليلا، شي حوايج بزاف ما عرفتش كيفاش نوصف لكم، ولكن امور كتخطى الخيال ديال الانسان. Alors بالنسبه للكوكايين الون تيرم اش كيدير لنا؟ لا كوكايين بو اتر لوريجين دي تروبل سير لو بلان كارديوفاسكولار، يعني الكوكايين كياجي لنا كيدير لنا المشاكل ديال القلب والشرايين. La cocaïne peut aussi être à l'origine de complications respiratoires comme l'œdème pulmonaire ou l'hypertension pulmonaire. Alors الكوكايين يقدر يدير لنا دي complications respiratoires، يعني مضاعفات تنفسيه، مثلا بحال l'œdème pulmonaire. l'œdème هي واحد لاكيميناسيون ديال لوغ ودي ليكيد انترستيسيال ديال واحد لوندروا، وليبرتونسيون بيلمونير يعني كيطلع لنا الطونسيون، يعني الضغط الدموي ديال الريه كيطلع بزاف. à long terme on observe، هذا هو اخيب حاجه، on observe une diminution de la libération de la dopamine associée à une réduction des récepteurs dopaminergiques. يعني من بعد واحد المده طويله ديال الكونسوماسيون ديال الكوكايين كيهبط لينا الليبراسيون، يعني الكونسونطراسيون ديال الدوبامين كتولي هابطه بزاف، اسوسيي لواحد المشكل اخر، لان لي ريسيبتور دي 2 كيهبطوا، ما كيبقاش العدد ديالهم. يعني علاش؟ حيت وقع لهم لا ديجينيريسونس، يعني مات هذاك الريسيبتور من قوه ديك الستيميلاسيون، وحتى كيوقع ان لي نورون بوستينابتيك كتقدر تموت، يعني كتقدر من كثره ديك الستيميلاسيون اللي هي ريبيتي. داكشي اللي كيقدر يدير لنا كيؤدي لبزاف ديال المشاكل اللي كتقدر مثلا تدي بحال السكيزوفريني. بالنسبه للسكيزوفريني الا طلع لنا الدوبامين بزاف كيعطينا سكيزوفريني. الوغ بزاف ديال الامور. المهم كنحاول نقول لكم بحال هكا، حتى كنحاول باش نسهل لكم الانفورماسيون، حتى الانسان باش يعرف بزاف ديال الامور ويحاول يعرف المشكل ولا الحاجه الخايبه في داكشي، حيت ماشي زوين، حيت راه غير كيبان زوين، انما راه ما خفيه كان اعظم. ومالوروزمون هذا هو لو بلي غراف، يعني ان اكزيست با دو تريتمون دو لاديكسيون، يعني ما كاينش واحد الدواء ديال الادمان، يعني ما كاينش دواء اللي يقدر يكونسومي الانسان وما يبقاش فيه الادمان. الوغ الحاجه اللي يقدر يدير هي انه يحيد هذيك الحاجه قبل ما تفاقم الامور، وما تبقاش ويكون اللي كلاتو النار وكلاتو ما بقى ما يتعالج. الوغ بالنسبه نشوفوا دي مرض اللي هما لي الدوبامين.
الو عندنا المرضي دو باركنسون. هاد المرضي دو باركنسون شفناه شحال من مره، راه ماشي غير نورو ترانسميتور واحد اللي هو مرتبط به، كاينين بزاف ديال النورو ترانسميتور، ولكن على حساب كل نورو ترانسميتور كنجيبو على حساب اللي هو عنده العلاقه به. بالنسبه للمرضي دو باركنسون commence à être visible quand 50 à 70% des neurones dopaminergiques sont détruits. يعني من بعد ما كيوقع لنا ديستريكسيون تقريبا ديال بليس دو لا موتي ديال لي نورون دوبامينيرجيك، كيبان لنا هذا المرض دو باركنسون. المرض دو باركنسون راه هو ديال كيكون عندنا انسان كيكون يترعد، يعني ما كيقدرش يتحكم في يديه، كيبقى يترعد بزاف، وحتى كيوقع بعض المرات كتوقع لنا الريجيديتي ميسكيلير و لامبوسيبيليتي و غالوتيسمون دي موفمون، يعني ما يقدرش غالوتيسمون هي انه يهبط الموفمون ديالو، يعني كيبقى يتفتف بزاف، كتولي الحركه ديال ايديه ما كيبقاش يقدر يشد شي حاجه بيديه، كيولي ايديه كيترعدو. المهم بزاف ديال الامور اللي كاينه في هذه المرضيه. تقدروا تقلبوا، تقدروا تدخلوا للانترنت وكتعرفوا انورمون ديال لي زانفورماسيون على هذا المرض دو باركنسون. راه كاينين بزاف ديال لي ريشيرش اللي هما داروا في كوكس سكولار، غتلقاو بزاف ديال لي زارتيكل. المهم كنانفيتيكم تقراو بزاف على هذا الشيء وتعرفوا اكثر، حيت هذا الشيء غادي ينفعكم ان شاء الله. وبالنسبه للمرض الثاني هو السكيزوفريني. السكيزوفريني منين كيوقع لنا واحد لوغمونطاسيون ديال الدوبامين. اون فوا كيوقع لوغمونطاسيون ديال الدوبامين كيدير لنا سكيزوفريني هما دي تروبل دو بيرسوناليتي ملتيبل. يعني السكيزوفرينيا راه حتى واحد ما زعما ما كاينش اللي ما كيعرفهاش، و حتى هو مرض اللي هو كاين هاد لي مرض اللي ولاو تيبانو دابا ولاو كراف بزاف. المهم حتى هذا كان انفيتيكم تقلبوا اكثر عليه وغتعرفوا انورميون ديال لي زانفورماسيون. المهم اللي تعرفوا الحاجه اللي كندير نحاول ندير انايا هو نجيب لكم، نحاول ليميتيكم، ندير لكم لورينطاسيون زعما بالنسبه للسكيزوفريني. هاد الدوبامين راه مدخل فيها المرض ديال باركنسون، اما صعيب عليا انني نجيب لك كاع لي زانفورماسيون كاملين حيت بزاف. اللهم قد ما قريتي وقد ما شيرتي غتعرف بزاف ديال الامور اخرين. المهم بلاتي ندوزو لواحد لوطخو ترانسميتور واحد اللي هو السيروتونين. بالنسبه للسيروتونين سميتو السيروتونين ولا 5 hydroxy tryptamine اللي هو 5 HT est un neurotransmetteur synthétisé par certains neurones à partir d'un acide aminé le tryptophane. يعني البريكورسور ديال السيروتونين اللي هو التريبتوفان. بالنسبه للسيروتونين pourrait agir dans le système nerveux central en contrebalançant les effets de la dopamine. يعني يقدر يخدم بالموازاة مع لي زيفي ديال الدوبامين. وغنشوفوا اصلا بانه راه ان السيروتونين كينيبي كيقدر يخدم سواء اكسيتاتور سواء انيبيتور، وكيقدر ينيبي لي نورون دوبامينيرجيك. الور ان هي علاش لا سيروتونين كيقدر يليميتي لي زيفي ديال الدوبامين. الور بالنسبه للبيوسينتيز ديال السيروتونين كيجينا عن طريق التريبتوفان اللي هو البريكورسور ديالو. التريبتوفان كيتحول ل 5 هيدروكسي تريبتوفان، التريبتوفان كيتحول للسيروتونين. السيروتونين اللي هو النورو ترانسميتور كتوصل حتى الميلاتونين راه ديجا شفتوه اللي بانه واحد الهرمون اللي هو كتفرزو لا غروند بينيال اللي كتكون او نيفو دو لونسيفال، اللي هو هرمون مسؤول على لو سومي يعني على الناس وشحال ديال الحوايج. حتى السيروتونين حتى هو مسؤول على الناس ومسؤول على الكواغيلاسيون دي سون ومسؤول على بزاف ديال الامور ولوغمونطاسيون ديال الكونسونطراسيون ديالو. يعني فاش كيكون واحد الكونسونطراسيون اللي هو نورمال كيكون اونتي ديبريسور. غنشوفوا ان شاء الله الديبرسيون يعني العلاقه ديالو مع السيروتونين. المهم كيتحكم كما قلت بان السيروتونين كيتحكم حتى هو في السومي، في الموتريسيتي، في الكواغيلاسيون دي سون. المهم راه كتفرزوا لي بلاكيت هي كتقدر تفرز السيروتونين. الور بالنسبه للريسبتور ديال السيروتونين عنده 13 ريسبتور مكلاسين 7 على حساب 7 ديال لي كلاس ولا ديال لي تيب. الور عندنا من 5 HT1 حتى ل 5 HT7. بالنسبه ل 5 HT1 و 5 HT2 عندهم دي سو تيب، يعني كتلقى 5 HT1 A 5 HT2 مثلا B 5 HT1 C كذا، كتلقى دي سو تيب كيتسموا دي سو تيب. الور بالنسبه للكلاسيفيك يعني المود داكسيون باش كيخدموا. الور بالنسبه ل 5 HT1 5 HT2 5 HT4 و 5 HT7 و 5 HT5 و 5 HT6 كاملين دي ميتابوتروب، يعني كي سون ليي ا دي بروتين جي. بالنسبه ل 5 HT3 كيخدم ايونوتروب، يعني ليي يعني الريسبتور ديالو ليي ا دي كانو. وبالنسبه للسيروتونين المود داكسيون ديالو ان فوا كتوقع لنا سيميلاسيون ديال نورون بريسينابتيك
بار ان سيميلي يعني باش ما تستيميلا سواء بنورو ترانسميتور سواء باي حاجه كيمشي لنا البوتونسيال داكسيون لو لون د لاكسون ديال النورون بريسينابتيك حتى كيوصل لي تيرمينيزون اكسونال اون فوا كيوصل لي تيرمينيزون اكسونال كيوقع لنا ليبراسيون ديال السيروتونين او نيفو دي سينابس اون فوا كيوقع لي ليبراسيون كيتفيكس السيروتونين لي ريسيبتور ديالو او نيفو د لا ممبران دي نورون بوست سينابتيك اون فوا كيدير لي زيفي ديالو كاينين دي ريسيبتور دي ترانسبورتور كيتسموا سيروتونين تي يعني سيروتونين ترانسبورتر كيديروا لنا كيعاودوا يردوا لنا النورون بري سينابتيك باش توقع ليه سوا ستوكاج سوا ديغراداسيون باش نحيدوه من الفون سينابتيك. حيت قلت لكم اي حاجه الا بقات بزاف في السينابس كدير لنا دي تروبل اللي يقدروا يديروا لنا دي مشاكل من بعد. وبالنسبه للغوكابتير ديال السيروتونين ابري لا رياليزاسيون دو سون ايفي لا سيروتونين اي كابتيري بار دي ترانسبورتور دي نورون بري سينابتيك يعني ترانسبورتور سون كينتاميو النورون بري سينابتيك الوغ كيدير وكيديغرادا كيقدر يديغرادا بار لا مونو امين اوكسيداز كوم جافي دي او ديبي د لا فيديو. الوغ بالنسبه للمرض اللي هما لي واحد المرض اللي هو لي السيروتونين غتشوفوا بزاف اللي هو لا ديبرسيون. لا ديبرسيون منين كيجينا لا ديبرسيون كيجينا من ديمينيسيون ديال لاكتيفيتي ديال النورون سيروتونينيرجيك يعني الكونسونطراسيون ديال الضوء ديال السيروتونين كتهبط لينا. الوغ اون فوا كتهبط لينا الكونسونطراسيون ديالو كيدخلنا لا ديبرسيون. لا ديبرسيون كيقدر يدير دي زاكت يعني كيقدر يكوندويزي دي زاكت سيسويدار يعني ديال ان الانسان كيولي يفكر في الانتحار. حد دي زاكت هما ان الانسان بغى يدير ماشي هما دي زيدي سويسيدار يعني دي زاكت يعني افعال انتحاريه. المهم بزاف ديال الامور سي بوركوا دي زونتي ديبريسور يعني لي زونتي ديبريسور اللي كنستعملوهم حنايا تيكونوا لي زينيبيتور سيليكتيف دو لا ريكابتير دو لا سيروتونين ويزا اوغمونتي لا كونسونطراسيون سيروتونين دون لو سيرفو. هاد كنحاولوا نديروا لي ميديكامون اللي كنحاولوا نديروا كنحاولوا انيبيو بهم لي ترانسبورتور ولا كنحاولوا انيبيو حتى المونو امين اوكسيداز مونو امين اوكسيداز الى انيبيناه كيعطينا حتى كيعطينا سوا كيانيبي لنا الديبرسيون وكيانيبي لنا سميتو المرض دو باركنسون حيت علاش كيطاو لنا الدوميفي ديال الدوبامين حتى هو. بالنسبه للديبرسيون كما قلت بانه راه لي لهاد السيروتونين وبان هذا المرض راه ولا دابا بزاف بان واحد المرض اللي هو منتشر دابا بزاف وشحال ديال الامور هي علاش الانسان يحاول يخلي ديما راسو ناشط باش يبقى السيكريسيون يحاول يعطي واحد لاليمونطاسيون اللي تكون قاده بالنسبه للذات ديالو يعني ياكل مزيان ياكل دي زاليمون اللي هما سان اللي هما يعني دي شوز اللي هما دييتيتيك يعني التغذيه تكون واحد التغذيه متوازنه واللي كتونغيشيه بكاع لي زيليمون اللي خاصه باش يبقى السيستم نيرفو ديالو خدام مقاد وكاع لي كاع في الذات ديالو كامله تبقى خدام مقاده. هكا كتفادى بزاف ديال المشاكل وبزاف ديال الامراض. من كنحاول نعطيكم دي زانفورماسيون دي زانفورماسيون اديتيف يعني باش تحاولوا تعمقوا المعرفه ديالكم وصافي. الوغ بالنسبه لي زونتي بالنسبه لي زينيبيتور سوا ديال لي ترانسبورتور ديال السيروتونين او لا لي زينيبيتور ديال المونو امين اوكسيداز كيتسموا دي زونتي ديبريسور يعني مضادات الاكتئاب. الوغ بالنسبه نشوفوا اخر نوع ترانسميتور معنا هو لاسيتيلكولين. الوغ بالنسبه لاسيتيلكولين est essentiellement un neurotransmetteur du système parasympathique يعني à l'intérieur du système nerveux végétatif autonome. قلنا بان سيستم نيرفو اوتونوم ولا فيجيتاتيف نسميه بان نقسم جوج سيستم نيرفو سامباتيك والسيستم نيرفو باراسامباتيك. بالنسبه للاسيتيلكولين كيخدمنا مع السيستم نيرفو باراسامباتيك الوغ كيقدر كيدخل لنا في لا كونتراكسيون دي ميسكل سكوليتيك الغولاشمون دي ميسكل ليس. الوغ راه ماشي تناقض يعني ان الغولاشمون ديال الميسكل ليس والكونتراكسيون ديال الميسكل سكوليتيك على حساب لي ريسبتور يعني الريسبتور ديالو اللي كاين في الميسكل ليس ماشي هو الريسبتور اللي كاين في الميسكل سكوليتيك. الوغ كيدير لنا سيكريسيون دي غلاند يعني كياجينا على غلاند مثلا غلاند سيدوروبار غلاند ساليفير يعني باش يدير لنا سوا سيكريسيون ديال لا سيور من par la glande sidoripare ou la sécrétion de la salive par la glande salivaire. Les glandes salivaires المهم كياجي بزاف ديال لي سوندروا. الوغ بالنسبه للبيوسينتيز ديالو كيكون عندنا لاسيتيل كونزيم ا بليس كولين كيعطيونا لاسيتيل كولين باغ لونزيم اللي هو كولين اسيتيل ترانسفيراز. بالنسبه للاسيتيل كولين استيراز هذا واحد لونزيم اللي كيكزيست او نيفو دي ممبران يعني كيكون او نيفو ديال الممبران ديال لي سيليل يعني سوا دي نورون سوا دي سيليل ميسكيلير. اون فوا كيتفيكس لاسيتيل كولين كيدير الفونكسيون ديالو كيديغرادا باغ لاسيتيل كولين استيراز.
الوغ بالنسبه لي ريسيبتور ديال لاسيتيلكولين، عندنا دي ريسيبتور، عنده دي ريسيبتور ايونوتروبيك ودي ريسيبتور ميتابوتروبيك. بالنسبه للريسيبتور ميتابوتروبيك هو M1 M2 M3 M4 و M5. بالنسبه كاين واحد كلاسيفيكاسيون M1 و M3 و M5 سون لي دي بروتين جي يعني فوسفوليباز كي اوغمونتيو لينا الكونسونطراسيون ديال الاي بي 3 باش اوغمونتيو لينا الكونسونطراسيون ديال CA2+. الوغ كي اجي او نيفو دي سيليل اونتوتيليال. لي سيليل اونتوتيليال هما لي سيليل اللي كاينين لداخل او نيفو ديال لي فيسو، يعني فيسو سونغان يعني العروقه كاينين واحد الكوش لداخل كتسمى اللي تيتسموا لي سيليل اونتوتيليال. وكي اجينا على لي سيليل سيكريتريس مثلا دي غلاند ساليفير، دي غلاند سيدوريبار او نيفو مثلا او نيفو ديال لوندوتيليوم. اش كيدير لنا لاسيتيلكولين؟ كيتفيكسا كي اكتيفي لنا السينتيز ديال ان اور سانتاز، يعني هذا واحد لونزيم كيدير لنا السينتيز ديال واحد الميدياتور كيتسمى ان او. هذا الان او كيدير لنا الديلاتاسيون ديال لي فيسو، يعني كيوسع لي فيسو. الوغ كاين حتى الناس مثلا اللي كتوقع لهم دي لونجين دي بواترين كيتسمى لونجين دي بواترين بالعربيه سميتها الذبحه الصدريه، يعني كيتخنق الواحد. كتجي بسبب واحد المرض سميتو لاتيروسكليروز، يعني الناس اللي كيكون عندهم الشحمه في الدم وكذا داكشي. الوغ كيديروا هذوك كيديروا لهم واحد دي سبستانس اللي هما كيليبيرو الان او، كيديروهم سيبلانغوال يعني تحت اللسان ديالهم. يعني اون فوا كيديروا تحت اللسان كاينين واحد العروقه تماك كيمشيو نيشان لي فيسو كورونير. يعني فاش تسمع فيسو كورونير عرف لي فيسو اللي كاينين اللي هما لاصقين في القلب، يعني كيتسموا اللي هما كيديروا لاليمونطاسيون ديال القلب، كيتسموا دي فيسو كورونير. المهم كيديروا هذاك السيبلانغوال باش يداويو هذا. المهم كما قلت لكم راه كنعطيكم دي زانفورماسيون سيبليمونتير. بالنسبه للريسيبتور ام 4 و ام 2، بالنسبه للام 4 اللي هو لي لاديناتيكلاز كيدير لنا ديمينيسيون ديال لامبي سيكليك، كيدير باش يدير لنا لينفيسيون ديال البروتين كيناز. هادشي كيدير لنا ديمينيسيون ديال CA2+ او نيفو دو كور. الوغ هكا كيدير لنا ديمينيسيون ديال لا فريكونس كاردياك، يعني الضربات ديال القلب كتهبط. وكاين الريسيبتور اللي هو الريسيبتور ام 2. المهم بجوج كيخدموا كيديروا ليبيربولاريزاسيون، يعني باش يديروا لنا واحد لينيبيسيون، حيت هو سوا لاسيتيلكولين سوا كيدير سوا كي انيبي سوا كي اكتيفي، حتى هو بحال السيروتونين يعني ما عندوش فونكسيون واحده، ماشي غير اكسيتاتور وماشي غير انيبيتور على حساب لوندروا فين كيخدم. يعني هو راه كيدير ليكسيتاسيون، كيدير مثلا كيستيميلي شي حاجه، ولكن مثلا فار اكزومبل في الميسكل سكوليتيك كيدير لنا الكونتراكسيون، في الميسكل ليس كيدير لنا الغولاشمون. وبالنسبه للام 1 و ام 3 و ام 5 سوغي اكسيتاتور، وبالنسبه للريسيبتور ام 2 و ام 4 سوغي انيبيتور. بالنسبه للريسيبتور ميسكارينيك كيتبلوكاو بواحد السبستانس كتسمى لاتروبين، كتجي من واحد البلونت سميتها اتروبا بيلادونا كيجيبوها منها. المهم كيديروه كيعالجوا به شحال ديال الامور باش يديروا لنا باش كيعالجوا بعض الامراض. وبالنسبه للمود داكسيون ديال لاسيتيلكولين نفس القضيه، غالبا هو تيكون مع دي جونكسيون نوروميسكيلير، سوا دي جونكسيون مثلا نورون سيليل سيكريتريس. الوغ اون فوا كتستيميلا ديك النورون كتليبري لنا لاسيتيلكولين كيتفيكس على الريسيبتور ديالو. اون فوا كيتفيكس على الريسيبتور ديالو تيدير الخدمه ديالو. اون فوا كيدير الخدمه ديالو كاين واحد لونزيم سميتو لاسيتيلكولينيستيراز هو اللي كيدير ليه لا ديغراداسيون ديالو. بالنسبه لي سميتو لي ريسيبتور اللي هما ايونوتروب، حيت لاسيتيلكولين عندو دي ريسيبتور ميسكارينيك و نيكوتينيك، يعني عنده دي ريسيبتور اللي هما ايونوتروب و ميتابوتروب. الوغ بالنسبه لي ريسيبتور اللي هما نيكوتينيتروب كيتفيكسا اون فوا كيتفيكسا لاسيتيلكولين على الريسيبتور ديالو كيدير لونطري ديال انا بلس وكيدير لنا واحد ديبولاريزاسيون ديال المومبران. ونفس القضيه ديما كاين واحد لاسيتيلكولين استيراز اللي هو ACE اللي هو لونزيم اللي كيدير ديغراداسيون. الوغ بالنسبه هذا حتى هو غير نفس القضيه مود داكسيون ديالو، يعني كما قلت بان لاسيتيلكولين مثلا في السيليل ميسكيلير كاردياك يعني اش كيدير لنا با دو كونتراسيون، يعني كيدير لنا ديمينيسيون ديال الريتم كاردياك. وبالنسبه للسيليل ميسكيلير ستريي كيدير لنا الكونتراكسيون ميسكيلير، يعني في او نيفو ديال السيليل ميسكيلير كاردياك كيدير لنا بوتونسيال بوست سينابتيك انيبيتور، يعني كيدير لنا واحد ليبيربولاريزاسيون. او نيفو دي ميسكيل ستريي يعني كيدير لنا
ديبولاريزاسيون، يعني كيدير لنا واحد البوتونسيال بوست سينابتيك اكسيتاتور. وبالنسبه للمرض اللي هما لي لاسيتيلكولين، كاين واحد المرض سميتو لا مياستيني. لو مياستيني يعني هذا المياستيني هو واحد المرض دي اوتو ايمين دي الا فيكساسيون دان انتيكور سيغ لو ريسيبتور دو لاسيتيلكولين. الوغ اش كيوقع لينا، كاين واحد المرض اللي هو اوتو ايمين، يعني مشكل في الذات، يعني مشكل في المناعه، ولا لوطو ايمينيتي غتشوفوها ان شاء الله في المناعه في الليمينولوجي. الور كيكون واحد لونتيكور كيجي وكيتفيكس على الريسيبتور ديال لاسيتيلكولين. اون فوا كيتفيكس على الريسيبتور ديال لاسيتيلكولين كيبقى عندنا الكونتراكسيون، يعني كيبقى كونتراكسيون ريبيتي. الور هذا مشكل، هي علاش كاينين دي ميديكامون اللي كيحاولوا باش يحيدوا لنا هاد لامياسيني. المهم اللي كتعرفوا بان راه مالادي اللي هي لاسيتيلكولين. كاينين بزاف ديال لي مالادي، المهم حاولت نختار لكم انا المياسينين هذا مكان. وبالنسبه للمرض دو باركنسون كما كنقول لكم راه كاين بزاف ديال لي نورو ترانسميتور اللي كيدخلوا فيه. لابسونس ديال لاسيتيلكولين اونترين لا مالادي دو باركنسون. باركنسون قلنا هو المرض ديك الواحد كيبقى يترعد، كيتسمى الرعاش واقيلا بحال هكا. كي سو ترادوي نوطامون باغ دي ترومبلومون اي دي بيرتيرباسيون مونطال، يعني كيدير لنا حتى حيت المشاكل كاينين او نيفو دي سيستيم نيرفو. هادشي علاش كيبقى عندنا هذا المشكل. الور بالنسبه كان هذا واحد لا فيديو، كنتمنى ما نكون كتخفيف ظريف على قلوبكم، وحاولت نشرح لكم لو ماكسيموم، وحاولت نوصل لكم لي زانفورماسيون كما خاصهم يوصلوا، واستوعبتوا لو ماكسيموم بوسيبل اللي قلتو. كنتمنى يكون كان ايتيل وعاونكم ولو بالقليل. المهم ما تنسوناش من خالص الدعاء ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق جميعا ان شاء الله. ما عرفتش واش غادي نكمل بالنسبه لو سونتا واش غنديروا ولا لا. المهم هكا كنكون كملت مع سيستم اندوكرينيان والسيستم نيرفو. السلام عليكم والى مرة قادمة ان شاء الله.